البراني يلعب، ولاد المدينة ما يلعبوش. ما جايش الهضرة هذا اخيت، والله الا. السلام عليكم. بعدا هي الاولى، اختي، بالنسبة لهداك الشيء اللي قال لك غير تلعبوا كاس العالم، كاس افريقيا السيدات هنايا في فاس الحاجه، حنا يا اخيتي يلاه بدينا نشدوا الفورما، ويلاه بدات الماس كتشد الفورما، يعطيوها ال terrain تحت، ال terrain ديال هذا بعدا الارضية فيه راه عاد قبيلة مشي. حسن ثاني. حسن الثاني، يلاه قبيلة مشينا نشوفوا نتفرجوا في كنت لعب الواف، الارضية ميته، داك الشيء ما صالحش وصافي أختي. الكراسة غير ثاني ما كاينينش الكراسة، قلعوا. كاين ما كافيينش، خصو يزيدوا زعما يصوبوا داك الشيء ديال فين غيجلسوا، فين زعما الا جبنا ما يتفرج يقولوا هذا ملعب زعما زوين. الوضعية اختي يلاه بدات كتحسن دابا، الفرقة ديالنا ديال فاس. ايوا اختي الله ياخذ الحق، هادشي اللي نقولوا صافي. كنطالبوا ما يتلعبش كاس افريقيا هنايا في يعطيو الحق للبنات، ولكن لا خليو الماس زعما في هاد العام راه هي مزيانه، يخليوها tranquille زعما ما يصدعوهاش. البراني يلعب، ولاد المدينة ما يلعبوش. ما جايش الهضرة هذا اخيت، والله الا. ايوا. بطولة مصاوي. بطولة مصاوية. بطوله مصاوي. ديما مصر. ديما مصر، سلموا. شكرا. ديما هلال. انا من الناظور، تحيه. ديما مغرب. السلام عليكم، تحية للفاسه بعدا الحرار. وحنا ما يمكنناش يسدوا لنا المركب، حنا مشجعين ديال الماس، فهمتي، مشجعين ديال الماس باش كنطلعوا كنتفرجوا باش كنشجعوا الماس ديالنا، فهمتي. حنا في فاسا باش نشوفوها مزيان، باش تزيد للقدام. دابا هي بحال بغاو يحطمونا المسيرة ديالها، ولكن راه حشومه، واش فهمتي. حنا مشجعين الماس، وتحياتي والله، ونتمنوا من الله شي مسؤول يشوف في هذا الشيء هذا. انتم كجمهور الماس ما موافقينش على ان المركب يتسد بسبب كاس افريقيا للسيدات؟ ما موافقينش اختي، عرفتي علاش؟ باش عباد الله كاين اللي كيكون مبلي، فهمتي. دابا حنا كتنفسوا بالماس. كتنفسوا، حنا مبليين بالماس، فهمتي. كنطلعوا المركب، كنبدلوا الجو، واش فهمتي، بزاف بحال ساكنة في الدم، كره ساكنة في الدم، وراه حشومه. اخوتي دابا حنا الجماهير ديال الماس ما بغيناش ال terrain يتسد، حيت دابا الماس عاد بدات كترجع لل niveau ديالها وبداو كيلعبوا. الا ردونا لذاك ال terrain ديال الحسن الثاني بحال غيوقفوا لها في المسيرة ديالها. انا كجمهور كنشجع الماس، خصني نطلع نشجع تما، وتما الماس كتلعب احسن من التحت. وشكرا.